الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وجميع ذرياته وأئمة المحدثين جميعا. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. قد قلت لكم فيما سبق ها هنا عدة أبحاث في التسمية، وهي ما يلي: عليكم بالنظر إليها، وعليكم التفهم والاستفادة. البحث الأول في شأن ورود التسمية، والبحث الثاني في فضيلة التسمية، والثالث في أن التسمية جزءا من الكتاب أم لا. والبحث الرابع لما ابتدأ مؤلف أي الإمام المسلم بالتسمية، يعني ما وجه إرادة التسمية في أول الكتاب. فهمتم؟ صحيح؟ تستفيدون؟ الحمد لله. البحث الخامس في تجزية الأجزاء، أي الأجزاء الواقعة في التسمية، تشريحها وتبيينها وانكشافها ووضاحتها وتحقيقها وتفصيلها وتدقيقها وبيان فهمها ومرادها. قد قلت لكم 3 بحوث فيما سبق. الآن أبحث بحثين. ما وجه إرادة التسمية في أول الكتاب، وتجزية الأجزاء. أما إرادة التسمية في أول الكتاب فلورود الحديث المبارك فيه، وهو عن أبي هريرة: كل أمر ذي بال لم يبدأ باسم الله، وفي رواية ببسم الله فهو أقطع. ولا بلغ ونرانا يوسرتك ديري تنكرم الترى سرير لني ولا لغ وني تيز ديك سا وتينا نشما غست عائشة خدای دی بچی لویگا. دا مې ځکه وی چې دی واده کې هغه ښځې سره به کوي چې د هغې به مخکې بچي کونډې سره به کوي که نه، نو ځکه چې پیغلې خو تا نه اخلي نو مسله دا ده.
فلورود الحديث أولا صحيح، والثاني تخلقا بأخلاق الله عز وجل، يعني عادة الواجب تعالى وتقدس تذكرة التسمية، فهي أخلاق وخلق، خلق الله عز وجل، التخلق بخلق الله. الثالث موافقة للكتاب المطهرة للقرآن، في أول القرآن بسم الله الرحمن الرحيم، هكذا أورد التسمية في أول الكتاب وقال بسم الله الرحمن الرحيم. الرابع موافقة للسلف في الصالحين، موافقة للسلف الصالحين. الرابع موافقة لكتب النبي صلى الله عليه وسلم في الرسائل والكتب. كان الرسول الله صلى الله عليه وسلم يكتب في أولها بسم الله الرحمن الرحيم، كما ورد الحديث المبارك في الصحيح البخاري لمحمد بن إسماعيل البخاري، فيه حديث بسم الله الرحمن الرحيم من محمد بن عبد الله إلى هرقل عظيم الروم، والسلام على من اتبع الهدى، والسلام على من اتبع الهدى، والسلام على من اتبع الهدى. وقال قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله إلى آخره. وقال في آخره وإن توليت فإنما عليك اسم الأريسيين أي المزارعين، اسمهم عليك لأنهم أتباعوك، فإذا لم تسلم فهم لا يسلمون، فهم لا يصدقون ولا يؤمنون، فاسمهم عليك لأنهم أتباعك. حاصل الكلام لرسائل النبي صلى الله عليه وسلم ولمكتوبات النبي صلى الله عليه وسلم أتى أورد التسمية في أول الكتاب. الخامس يا السادس، الخامس اتباعا لباقي المصنفين، لباقي المصنفين هم يكتبون في أوائل كتبهم التسمية، فهو أيضا أورد التسمية. لا سيما ينبغي أن تكون التسمية واردة في أول الكتاب، لأن أول الكتاب فيه الاستعانة بالله عز وجل، يعني هذا هو مقام ينبغي أن يستعين أحد بالله عز وجل، بالله عز وجل ينبغي، لأن مقام الابتداء والشروع والإتيان بشيء فيه الشدة، فيه الصعبة، فيه مسألة، فجائز بل أولى بل ينبغي أن يراد أحد إيراد أحد بالتسمية في مفتح الكتاب وفي افتتاح الكتاب وفي مبدئه. نو د دې څلور پنځه وجې ذکر شو. اوله وجه دا ذکر شو چې حدیث پکې وارد دی، دویمه داره چې تخلقا بخلق الله عز وجل، او دریم پکې ته دا ذکر شو چې د وجه د سلفونه څلورمه پیغمبر به مکاتب لیږل،
او پنځمه نور مصنفینو د وجنه او لا سیما خامخا په وخت افتتاح او د ابتدا کې د کې خډیر زیات ضروری وي ځکه دا مقام د مشقت او د محنتي نو په الله باندې د توکل او د اعتماد نور وختونو کې ضرورتي او په دې کې خو فبالطريق الاولى. الحمد لله قد فرغنا من البحوث الاربع. الان نبحث البحث الخامس، والبحث الخامس في بيان تجزية الأجزاء، في بيان تجزية الأجزاء. ها هنا بسم الله الرحمن الرحيم مكتوبة، التسمية مكتوبة وفيها أجزاء شتى. الأول يعني الجزء الأول با، الجزء الثاني اسم الله اسم، الجزء الثالث الله، الجزء الرابع الرحمن، الجزء الخامس الرحيم، وفي الآخر بحث المتعلق به. فها هنا بحوث، وفي البحث الخامس يعني البحث في تجزية الأجزاء، في هذا البحث بحوث خمسة في الباء والاسم ولفظ الله رحمن رحيم. أيها العلماء والفضلاء، أنا أقول لكم وأبين لكم وأوضح لكم هذا البحث، لكن بطريق الإيجاز والاختصار لا التفصيل والتطويل، لأن ما شاء الله قد فرغنا عن مثل هذه البحوث في أوائل الكتب من إرشاد الصرف ومن النحو إلى البهزاوي، قد فرغنا من مثل هذه البحوث. والطلباء القدماء معنا موجود في هذا المقام ولهم علم بذلك، فأقول لكم بطريق الإيجاز وبطريق الاختصار. لستم مبتدئون لأول الكتب، لستم آتون معي في أول الدراسة، بل أنتم أولو الألباب، عارفون وعالمون بمثل هذه الأبحاث. فاستمعوا وأنصتوا لعلكم ترحمون بطريق الإيجاز والاختصار. بسم الله. الباء للتبرك أو الباء للاستعانة أو الباء للمصاحبة. فعلم من هذا الكلام أن التسمية واقعة أولا ولها متعلق أولا هو متبركا ومستعينا، متبركا ومستعينا. خلاصة الكلام أن الباء هنا للتبرك. بسم الله الرحمن الرحيم يعني متبركا بسم الله الرحمن الرحيم. الآن تبرك باسم الله ينبغي أن يكون هو مدعي أن التبرك باسم الله فقط لا بغيره.
الدلائل عليه الله التبرك باسم الله ينبغي